السلام عليكم. اليوم حضرت لكم موسكوتشو ليمون، وصفة سهلة اقتصادية. موسكوتشو خفيف هش وبزاف بنين بقلاصاج الليمون اللي راح يعطيه ذوق خرافي. نبداو بالوصفة تاعنا. لتحضير الموسكوتشو عندنا 2 حبات بيض بحرارة المطبخ، نضيف له كأس غير ربع من السكر، كأس غير ربع زيت. انا هنا البنات استغنيت على الحليب، راح نعوضه بعلبة ياغورت ناتور. تقدروا نتوما تستعملوا كاس غير ربع حليب، هذا راجع لكم نتوما. انا اعطيت لكم واش درت واعطيت لكم البديل في حالة ما توفرش عندكم. نضيف كذلك ملعقة من لافاني ومبشور الليمون، بما انه الموسكوتشو تاعنا بذوق الليمون فراح نحط مبشور حبة ليمون. اللي ما عندهاش مبشور حبة ليمون تقدر تعوضه بعطر الليمون. كل وحدة تحط واش متوفر عندها. نمزج المكونات قليلا ونروح نجيب الخلاط الكهربائي، نطلعوا كل شيء ضربة واحدة. تقدروا تطلعوا البيض مع السكر كي يبيض لكم الخليط، تضيفوا الزيت بالعقل. ومن بعد باقي المكونات انا كنت مزروبه، حطيت كل شيء مع بعض وطلعته. بما اني استعملت الخلاط الكهربائي في المكونات راح تمتزج لي وما راحش نلقى مشكل. بعد ما امتزجوا لي المكونات تاعي، جبت كأسين من الفارينة اللي كنت غربلتها من قبل، نضيف لهم كيسين من الخميرة الكيميائية. نعاود المقادير: 2 حبات بيض بحرارة الغرفة، كاس غير ربع سكر، كاس غير ربع زيت، لافاني، مبشور الليمون، علبة ياغورت ناتور اللي تقدروا تعوضوها بكاس غير ربع حليب يكون دافي. ضفت لهم 2 كيسان فارينة وكيسين من الخميرة الكيميائية. نمزج المكونات جيدا، راح نتحصلوا على خليط ثقيل. وهنا المكون اللي راح نضيفه وراح يعطي خفة للموسكوتشو تاعنا هو نصف كأس من الماء المغلي. لازم الماء يكون يغلي. حطيت ربع الكأس ونمزج الخليط تاعنا ونشوف اذا لقيت الخليط مليح نستغنى عن ربع الكأس اللي بقى. انا هنا الخليط لقيته مازال ثقيل فضفت نصف كأس الماء المغلي كامل. هذا هو القوام اللي تحصلت عليه كما راكم تشوفوا، ماهوش ثقيل وماهوش خفيف. نجيبوا المول تاعنا، اي مول عندكم. انا استعملت هذا، كنت دهنته وحطيت له ورق زبدة باه ما يلصقليش. نفرغ الخليط والفرن لازم يكون مسخن مسبقا. انا كيما قبل لا نبدا نخدم الموسكوتشو تاعي شعلت الفرن وبديت نخدم، لانه ما يعطلش، سهل وبسيط في العمل تاعو. 10 دقائق كنتي وجدتيه. نعمل شق في الموسكوتشو ونحط بضع قطرات من الزيت على جال نحصلوا على هذاك الشق بعد ما يطيب لنا. مدة الطهي استغرق لي الموسكوتشو تقريبا 40 دقيقة. البنات ما تفتحوش الفرن عليه باه ما يهبطلكمش. على الأقل 20 حتى 25 دقيقة الأولى ما تفتحوش الفرن. بعد ما طاب لي وبرد لي قليلا رحت جبت الكلاصاج. هذا الكلاصاج أنا كان عندي مسبقا خدمت به طلبية، فبقات لي قلت بلا ما نرميه خلي نستغله وندير به موسكوتشو. راح نعطي لكم الوصفه تاعو: كيلة حليب، كيلة من الزيت، كيلة من الماء الزهر والقارص، عصير ليمون. نخلط المكونات حتى تمتزج جيدا ونضيفوا السكر قلاص حتى نتحصلوا على القوام اللي حابينه كما راكم تشوفوا. ندهن سطح الموسكوتشو تاعي جيدا. انا هنا ما خليتوش برد لي مليح، نتوما خليو الموسكوتشو حتى يبرد
تماما، وضيفوا الصلصة تاعكم. انا منه قاعدة نصور على بها ما خليتوش، زربت حطيت له الصلصة. التزيين اللي اعتمدته كان بسيط. درت شرائح من الليمون وضفت عليه مبشور الليمون. تقدروا ثاني تضيفوا أوراق من النعناع الخضراء، راح تمد منظر رائع مع الليمون. هذه الوصفة صدقوني يا البنات جات بنينة تقتل. نتمنى تجربوها وتخليوا لي آرائكم في التعليقات. إذا حابين كاش وصفة نجربها معاكم قولوا لي، وإن شاء الله راح نحاول نطبقها لكم في أقرب وقت. هذه هي النتيجة تاع المسكوتشو تاعنا. جاهش، ريحة القارص معمرة الدار، البنة ما نحكي لكمش. صدقوني يا البنات وصفة ناجحة من أول استعمال. جربوها ما راحش تندموا. البنات اللي وصلت معنا للمرحلة هذه وما زلت ما اشتركتش، نقول لك اشتركي حبيبتي في القناة، فعلي الجرس باه يوصلك كل جديد، خلي لي جيم وتعليق باه يطلع الفيديو ويوصل لأكبر عدد من الناس. شكرا على المشاهدة، دمتم سالمين.